السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ لارافل وفي جي اس. في الجزء السابق شنو كنا شفنا؟ كنا زدنا الباجينيشن. كنا في هذا الجزء هذا غادي ندوزو نخدمو السيستم ديال اللوجين ديالنا. فدابا باش نزيدو اللوج ان واللوج اوت فخصنا اول حاجه نديروها هي نزيدو لي روت ديالنا كيف كنا شفنا من قبل. فدابا ما غاديش نحتاجو هاد بوست كونترولر ما نحتاجوهش، الديتيلز ما غاديش نحتاجوهم، والكوموند ما غاديش نحتاجوهم، حتى هذا ما غاديش نحتاجوه. فغادي نمشي لروت جي اس. فهنايا فين غادي نزيد لي روت ديالي. فاول حاجه ولا من بعد نزيدو بعدا لي كومبوننت اللي غنحتاجو. فغنحتاجو الكومبوننت اللي هو لوجين فاليو كومبليت، وهنايا غادي نجي ندير سكريبت. ثاني كومبوننت اللي غادي نحتاجو اللي هو الساين اب ولا ريجستر، سميه اللي بغيتي. ثاني عندي التمبليتس، وعندي هنايا سكريبت. ثالث حاجة هي اللوج اوت. هاد اللوج اوت بوان فيو فنخليه تنشوفو من بعد شنو غنزيدو فيه. التمبليت فما غيكون فيها والو، السكريبت اللي غيكون فيه كلشي. فدابا انا راني في اللوجين، غادي ندير لوجين ساين اب، ندير ساين اب. فغادي نجي للروت هنايا فين غادي نريكوبيري اول حاجه بورت لوجين كومبوننت فروم. غادي نريكوبيري ماشي من هنا وانما خصني نخرج كومبوننت سلاش لوجين بوان في. من بعد نعمل سيدي غادي نريكوبيري الساين ان واللوج اوت. ساين اب ماشي الساين ان، ساين اب. هنايا اللوج اوت، وهنايا كذلك اللوج اوت. فدابا فاش ريكوبيريناهم غادي نزيدو لي بات. هنايا البات اللي هو لوجين، فغادي يديني الكومبوننت اللي هو لوج، والنيم غادي نديرولو لوجين. من بعد غادي نزيد الثاني اللي هو الساين اب. فشنو نسميو الساين اب؟ نسميو الساين اب. وهنا الكومبوننت اللي هو الساين اب، وهنا النيم خليوها في الساين اب. من بعد غادي نزيدو اللوج اوت. فاللوج اوت غادي يديني اللوج اوت. هنا الكومبوننت هو اللوج اوت والنيم اللوج اوت. فدابا لي روت ديالي انا زدتهم. فغادي نعاود نرجع للنافبار اللي عندي فيها عندي فيها هنايا. غادي نشوفو فين غادي يدينا هادشي. غادي نديرو هنا اللوجين يدينا اللوجين، وهنايا ساين اب يدينا الساين اب، وهنايا اللوج اوت يديني اللوج اوت. الى عاودت رجعت هنايا لهاد التو هادي، خصني بعدا نبدل هاد ليان هادو اللي عندي هنايا بلاصة هاد انسكريبسيون. هنايا غادي يدينا قلنا الساين اب، هنايا انسكريبسيون. هنايا غادي نبدلو هذا حتى هو، قلنا غادي يدينا فين هذا اللوج، وهنايا كونيكسيون. هنايا
ديكونيكسيون اللي هي اللوج اوت. فدابا اونجستريو فعلامات اونجستر هادشي، فغادي نجي اكتواليزي هنايا. هنا على ما يعطينا العالم العربي، فغادي اول حاجه غنبداو بها هي الساين اب. فغنبداو بالساين اب اللي هي لاسكريبسيون، عاد نشوفو ديك الساعات الكونيكسيون من بعد. فكنعينو على ما يعطينا وعطينا دغيا نوضو في حالنا. فهذا شي خطرات كيبدا كيتبلوكي عندي انا، بس شويه مخترع. فقلنا عندنا سيدي اللوجين، فإلا كليكينا على انسكريبسيون فداني للساين اب. فمنعرف شي والو هنايا. كونيكسيون كيديني الكونيكسيون، لوج اوت كيديني اللوج اوت. غادي نمشي نعمل سيدي الساين اب، هي هادي، هي هاد الساين اب غادي لهنا. فاول حاجه نعمل سيدي غادي نعطيوها واحد الكلاس اللي هي كونتينر. فغادي نزيدو دابا الفورم ديالنا، وعاد من بعد غنشوفو شنو غنزيدو اخر. عندي عاود واحد الكول ام دي 6 واحد اكس اوتو، وعاد غادي نزيدو عاود واحد الكارد، وداخل الكارد عندي واحد الكارد هيدر. هاد الكارد هذا فيه انسكريبسيون. وهنايا نعمل سيدي غادي تكون عندي واحد الكارد بادي. داخل هاد الكارد بادي غادي تكون عندي واحد الفورم جروب مضروبة في 4 مضروبة في 4 مضروبة في 3 مضروبة في 4 معرفتش واش مباشر عطينا مضروبة في 4. فأول حاجة غادي نزيدوها نعمل سيدي هي الانبوت اللي غتكون هي تكست، التيب ديالها تكست. بالنسبة للنيم هادشي معندنا منديرو بهادشي، ماغاديش نحتاجوه. فغادي نحتاجو غير بليس هولدر باش نديرو فيها نو اند برينوم. وهنايا نعمل سيدي شنو غادي نزيدو واحد الفي موديل كيف شفنا من قبل. غادي نزيدو واحد النيم باش تبقى مربوطة به، وغادي نعطيوها واحد الكلاس اللي هي فورم كونترول. نفس الشي غادي نزيدو هنايا، غير هنا غادي نبدلو نديرو ايميل، وهنايا في التيب نديرو ايميل. بالنسبه للفاليداسيون انا ما كنديرهاش، فدير ريكوايرد هنا الا بغيتي باش تفعل هذاك لا دخل كدا دير الفاليداسيون. وهنايا ايميل، وهنا فورم كونترول. شنو بقى اخر نعمل سيدي؟ بقى لنا المود باس. هاد البروجي راه مازال طويل، يعني راه مغاديش يسالي دابا، فمازال الادمين مازال نديرو واحد كسميتو نديرو واحد الجولة نشوفو فيها شنو ممكن انه يتزاد او لا ممكن انه نضيف. فمازال مساليناش. فهنا غادي نزيدو واحد الباطن، غنعطيوه كلاس اللي هي بيتا ان برايمري. هاد البيتا ان برايمري هادي غتكون فيها غير فاليدي. وهنايا فاش نكليكي عليه اون كليك غنكزيكوتيو واحد الفونكسيون اللي سميتها ريجيستر. دابا حنا نعمل سيدي زدنا المسائل ديالنا. بقالنا الداتا فين غيكون عندي لي دوني ديالي، فعندي الريتورن. فقلنا النيم اللي هو الفيد، الايميل كنعطيوه الفيد، باسورد كنعطيوه الفيد. وبالنسبة للميثود الميثود اللي قلنا اللي هي ريجيستر،
جوست غادي نخليوها هنايا غير باش ما يعطيناش ايرور. فدابا الا جينا رجعنا ولنا اكتواليزي، فالفورم ديالنا هي هادي، غير هي شي كلمة مقاداش. فهنايا ام اكس نسيت منزيدش اوطو، وغنعطي واحد ام تي 5. فإلا درنا اكتواليزي مرة أخرى، فالفورم ديالي هي هادي، ولكن معرفتش علاش مع المارجين مازال لاصقة تما. نزيدو واحد المارجين خويا، نزيدو حنا جوج ديال المارجين. فواخا هكدا لا مشكلات. نعطيوها لهاد الكارد بادي ولا الكارد كاع، نعطيوها للكارد. فإلا درنا اكتواليزي مشكلته هي مازال ما لاصقة في هاد العجب. ام تي 5 توب بوتوم، معرفتش واش لاصقة تما. واخا غادي نزيدوها واحد البادي تا هو 5 كاع. حنايا نشوفو واش غادي مارجين نزيدو البادي باش متمشيش يتقاد. فدابا فازينا غادي نحيدو من هنايا وغادي نزيدو هنايا. فالمهم لي ستيل ممكن انك تلعب بستيل كي بغيتي. فدابا مزيان سيدي، مزيان دابا مزيان. فاش كنمشي للكونيكسيون انسكريبسيون، راني في الانسكريبسيون، فغادي نهز نفس هادشي وغادي نزيدوه في اللوجين. ندير هادشي وغادي نزيدو اللوجين فقط. هنايا غادي نديرو كونيكسيون، هنايا النيم ما عندي ما ندير بيه، غادي نتكونيكطا بالايميل والمود باس تما فاليدي. هنا الفونكسيون سميوها لوجين، هنا النيم تا هو ما عندي ما ندير بيه، وهنا الفونكسيون لوجين. فدابا الا جينا نعمل سيدي درنا اكتواليزي، فانا راني في انسكريبسيون. الا درت كونيكسيون هنا في الكونيكسيون، فغادي نوقف هنا ونطلقوا في الجزء القادم فين غادي نزيدو الكونترولر ديالنا اللي هو اليوزرز كونترولر، اللي غادي يكونوا فيه الفونكسيون ديال الانسكريبسيون واللوجين واللوج اوت، واللي من بعد عاد غادي نزيدو لي روت باش غادي نتعاملوا معاهم. فغادي نوقف هنا ونشوف الجزء القادم.